أنا أقرأ برواية خلاد عن سليم عن الإمام حمزة الكوفي رحمه الله تعالى من طريق ابن شاذان من كتاب الشاطبية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم واشتعل الرأس شيبا واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا. ما شاء الله. وإني خفت الموالي ورائي وكانت امرأتي عاقرا وكانت امرأتي عاقرا فهب لي لدنك وليا. وإني خفت الموالي ورائي وكانت امرأتي عاقرا. ما شاء الله. وكانت امرأتي عاقرا
يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا. يا زكريا إنا نبشرك بغلام. ما شاء الله ما شاء الله. يا زكريا إنا نبشرك بغلام. बहुत खूब सैयद मजलिस माशाल्लाह ऐसे ही पढ़ना है. بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. माशाल्लाह يا زكريا إنا نبشرك بغلام. माशाल्लाह. بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. قال رب أنى يكون لي غلام. माशाल्लाह أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا. قال كذلك. سبحان الله ما شاء الله. تذكرت الشيخ عبد الباسط ما شاء الله. قال ربك هو علي وهين وقد خلقناك من قبل ولم تك شيئا. ما شاء الله ما شاء الله. قال رب اجعل لي
قال رب اجعل فخرج على قومه المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا. يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا. وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا. وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. ما شاء الله. وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. سبحان الله. اللهم زد فزد. وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما يستوي البحران هذا عذب فرات سائغ
لحما طريا وتستخرجون حلية تلبسونها وترى الفلك فيه مواخر لتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون يولد الليل في النهار ويولد النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى ذلكم الله ربكم له الملك والذين تدعون من دونه لا يملكون منقطين صدق الله العظيم. ورادها الشاطبي على النفذ على ابن غلام الفرس على ابي داود وعلى ابن الدوس وعلى ابن البياس يقرأ بها على الداني وقرأ الداني بها على الشيخ ابي الفتح فارس بن احمد على عبد الله الحسين السامري على ابي صنبور على ابي بكر محمد بن شاذان على خلاد على سليم على امام الكوفه ومقرئها ابي عماره حمزة بن حبيب الزيات الكوفي وقرأ الإمام حمزة على الأعمش على يحيى بن يسار الأسد على مسروق بن أجداد رحمهم الله تعالى على عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه على إمام المرسلين وخاتم النبيين محمد صلى الله عليه وسلم عن جبريل عن اللوح المحفوظ عن رب العالمين. ما شاء الله.